Allô, bonjour. الو. جمعية SOS Jeunesse. مساء الخير اختي. La présidente madame امال هنايا؟ لا لا، ما راهيش هنا، راهي absente. Absente؟ وقتاش تولي؟ على يومين ولا ثلاثة. يومين ولا ثلاثة؟ وين راحت؟ راحت mission. وعلاه، كاش ما سحقيتي؟ لا، والو. تقدري تجيا، كاين اللي يستقبلك ويعاونك. جيتي déjà؟ الو الو، انا دكتور اسيا، وانت يا شكون؟ الو. ماما، جدو، ماني لازم نروح، سمحولي، بصح سيف عليا الحال نمشي من الدار. ما تخافوش، راح نتليفوني لكم. سمحولي. مريم. C'est pas possible. Mais c'est pas possible. مريم، مريم تهرب. انا نهرب بنتي من الدار؟ يا بنتي مشيتي يا مشيتي يا. هذاك ما خص زيديناتي البكا. حبس يما، خلينا نفكروا ونلقاو لها الراس. فكري فكري تلقاها سبع ريسان ماشي راس واحد. يفكر فكر بكري. درك بقى لك ترفدي التليفون تعيطي la police. La police؟ ولا بنتي مريم bandit باش نعيطوا la police؟ شكون يحوس عليها؟ شكون؟ زورة فوق العود هنا. انا ما بقاليش نحوس على بنت في الزنق. ما راهيش في الزنق. ما راهيش في الزنق، هاي في 5 étoiles. انا نحب نعرف وين راحت. ما راهي في الزنقة، ما راهي في l'hôtel. Sûr راهي عند باباها رمضان، راحت عند رمضان. بركة بركة، ما تخرف بركة. احنا ما على بالناش وين راهو، وجهه ما تعرفوش وين تكون راحت. عند رمضان pas possible، بالك راهي غير هنا عند فوزيه ولا عند وحده من صحابتها. بالك مازالها في البلاد. انا نروح نشوف اذا كان راحت في الماشينه ولا في الطاكسي ولا في البيس ونجيب الاخبار. راك راح تسمع البلاد الكل بلي بنتنا هربت ولا راحت. اسمعي، مانيش عايشه، نعرف كيفاش ومع من نتصرف. استنى با نعيط لفوزيه قبل. الو. مونيا بنت سي العربي. واش راكم مدام، لاباس؟ لاباس، وانتم راكم ça va؟ واش راهي الحاجة؟ هاي لاباس غاية، يسلمك. مريم ما جاتش تشوف فوزيه اليوم؟ لا، وفوزيه راحت عند خوالها، على بالك les vacances، راحت عندها 3 ايام. آه، مالا راحت عند صاحبتها سعاد. قولي لي، سي العربي ماهوش تم؟ بابا خرج. كي يجي سلمي عليه يرحم والديك ها. يبلغ. انا وقيلا نهبط لوسط البلاد باش نستخبر ها؟ ايه، عارف واش تقولوا لي من تهدر. اللي سقسي على مريم راحت en vacances عند des amis à elle. صح. لا، انا نروح نشوف اذا كان في البلاد. يا ربي وش ندير؟ ما كانش طاطا امل. لو كان ما دارش في حالو هذاك الخداع تاع حمد كنت نروح عنده و sûr يعاوني. ما بقات غير حاجة واحده، نولي للدار قبل ما يفوت الحال. مش معولة تطول. وكيفاش عرفتي؟ ما داتش القش بزاف. ان شاء الله يا ربي. وهكذا خافه بريا اللي خلاتها. ايه هكا قالت. كيفاه نولي للدار ونعيش حياتي كاع في الشك؟ لا لا، غير هادي اللي ما تصراش. نروح عند حمد وخليها تخلى. يا درا واش حيقول حمد؟ Quand même malgré يبدلني بوحده ما حاش يخليني في الزنقة. السلام عليكم. سلام. جيت نحوس على وليد عمي حمد اللي يخدم في journal نجمه. حميده. شوفي je sais pas ولا هنا mais دخلي سقسي في الجريدة تاعو هكذا. ادخلي. لازم. Le journaliste se fait un devoir de respecter la vérité, défendre la liberté d'expression, séparer l'information du commentaire. معناه ما خلطوش بين الإعلام والتعليق. والنقطة الثانية ميثاق أخلاقية المهنة اللي صدقوا عليه الصحفيين أنفسهم. بصح j'ai le droit نعطي رايي. Bien sûr تقدري تمدي رايك، بصح لازم برك نميزو بينه وبين الحدث. كش مسحقيتي؟ جيت نحوس على احمد. اسمع ورا احمد. خرج روبورتاج ياك يولي. Bien sûr يولي، تقدري تستنايه. شايفاتك déjà لا لا؟ ما شكيتش. واش راكي تحوسي على احمد؟ C'est personnel ولا؟ C'est personnel. بنت عمو جيت نشوفو. Tu es sa cousine. ما شكيتش يطول. تجربك شي حاجة؟ لا لا صحة. أنا عمنا هو كولومبو بالذات والصفات. ها صح رضوان، واش راك؟ واش اسيدي؟ مازالك في la gare مع les retards تاع الماشينات ومشاكل المسافرين؟ شفت لو كان خديت رايي يا اخي، قلت لك 100 مرة اخطك من الشركات الوطنية وروح تخدم مع الصحاح. كيفاه؟ La sécurité d'emploi. دبر راسك اخويا، راك كبير وتعرف واش دير. ايه واش كاين؟ كيفاه؟ شفت السيد عربي في la gare يحوس على بنت بنته. كيف علاش؟ اش قلت؟ هربت من الدار. ايه هذا scoop لاباس به. ايه صح، من بعد نتلاقاو. قريب يطيح الليل، يا درا وين رايحة تبات؟ بابك مسكين كبر، ماشي قادر يجري ويقابل حالة كيما هذه، وانت يا مرا قد ما يكون الحال ما تقدريش. لو كان عاودتي زواج يكون راجل في الدار، ما نكونوش في هذه الحالة. ايه صح، شحال من واحد قصدك للزواج؟ هذا طبيب، هذا معلم، هذا أستاذ في الجامعة. نسمعوا غير كلمة واحدة من فمك، كلمة لا. ها ما تهضروليش على الزواج، c'est fini. ها قادرة على شقايا وربي بنتي وحدي. يبقى دوك voilà وين وصلنا. وما عرفتش نربي بنتي، c'est ça. يا بنتي ما قلتش هكذا، بصح زيرتي عليها بزاف هذه الايامات. غلطت يما، غلطت، تخلص. بصح غلطة صغيرة. غلطة صغيرة تخرج مع ولد بالتخبية، غلطة صغيرة. ومع من؟ أحمد هذاك السوفة طايرة. ما تكبريهاش. رمضان تان كان فنان، ما نحبش بنتي تعيش وش عشت أنا. ما راحت الجزائر، شافوها ركبت في الماشينة تاع 8:30. وين راحت الجزائر؟ وين؟ justement وين راحت؟ وين؟ انا كبرت، مانيش قادر لهالمشاكل. مصطفى غير هو اللي قادر يفريها. مصطفى واش يكون لنا مصطفى باش يدخل في الاسرار تاعنا؟ وفيفي يما ويلا سمعت فيفي تروح تشيحها في كل حمام. ça va ما نستناو شوية، بالك تليفوني. واش مازال ما جاش احمد؟ مازال. بس ما كملتي؟ مازال شوية. ياك معليش نستناه. Bien sûr. نجيبك تشربي كاش حاجة ولا؟ لا صح. اشربي كاش حاجة، لو كان ما تهلاش فيك حمد يدير لي حاله. على قداش يجي؟ درك يجي ما تخافيش. Bon راح الحال وانا يلفوك نروح، وفريدة مازال ما جاتش. تقضي تروحي دوك نكمل انا. Salut la cousine. بيك تبقى بيناتنا. مراد هذه حتى تقولها. مراد حبيت هذاك ال problème تاع. واش من problème؟ 5 ملايين هذوك اللي على بالك. 5 ملايين اللي ديتهم pièces détachées. بارك الله فيك. 5 ملايين اللي ديتهم pièces détachées، نقول لك الصح ما نقدرش نرومبورسيهم لك. صاي خلاص راك رومبورسيتهم. صح مراد صح. ليا ولا ليك؟ ليك. واش جاي دير عندك كولومبو؟ والو. كيفاه والو؟ ماشي حاجة. السي العربي عنده problème. Ah bon؟ مريم. هربت من الدار. مريم هربت من الدار؟ والسي العربي مسكين. انت مسكين، مرتك تهرب من الدار وتجي تقول لي الشيخ العربي مسكين عنده problème. يا مراد يا وليدي، مانيش عارف وقتاش تولي راجل. بابا مانيش دراري، ومريم مازال ماهيش مرتي، وماشي حتى نتزوج مريم باه نولي راجل. وراك رايح تعيط لل Terminator ولا la police؟ Surtout pas la police، حبيت يخرج الخبر في ال journal. اما وراك رايح؟ نروح للشيخ العربي ومنه نفهم واش كاين. ايوا débarquer عند الشيخ العربي. السلام عليكم. وعليكم السلام. راني سمعت باللي مريم هربت من الدار، جيت نتاكد. هكذا صح يا مراد يا وليدي، صار بلي راك راجل، بصح لازم لك شوية دبلوماسي. واش جيتي تعرضيني لزواجك؟ وش راه السي مراد beaucoup فلوس؟ مريم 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 سناي، خليني نروح. وين تروحي؟ واش دخلك؟ نروح عند مراد وليد سي مصطفى beaucoup فلوس. مريم بركة هنا تعيشي، ما نديرو السينما هنا. ما تبكيش، هاي معايا. خلاص مريم ما تبكيش، خلاص صايب. حبيتي تبكيني معاك؟ ليه؟ Ça va؟ Ça va. Bon مريم فهميني واش صرا؟ نفهمك، انا محبوسة في الدار، نهار بعث لك l'SOS تقول لي اللي بيناتنا خلاص. ها؟ SOS؟ تبعتيني نروح نسرح تسمي هذا SOS؟ شعلتي فيا النار. Oui انا بعثتك تسرح، طبعتيني في الفراغ. حمد فكرت مليح في علاقتنا وتكلمت مع يما في الموضوع. نكون صريحة، il vaut mieux نحبسو. غلط، اسمح لي ما تجيش تحوس عليا، راهم جاو يخطبوني. اسمح لي، bonne chance. Signé مريم @caramel.com. خنقتيني به، علقتيني. ما جاش في بالك اللي مطرافيكي c'est un faux. Mais l'adresse email تاعك كاش واحد خدم فيه بلاصتي. وين يعرف ال mot de passe؟ لقاه. كيفاش يلقاه؟ وين على بالي؟ انا نقول لك بلي هاد ال message خاطيني خاطيني خاطيني. مريم قولي الصح. اقسم بالله غير ما تاعي. اعطيني ال briquet. وانت ال message تاعك؟ ولا غير ال message تاعك هو اللي ال faux message. ال faux message تاعك هو اللي غلطني. ما يكون غير مراد اللي دارها. مراد كيفاش؟ ما باليش، صح sûrement هو، parce que عطيت له برية باش يمدها الفوزيه، مش هي تعطيها لك. وما لقيتي اللي من تعطيها لمراد؟ Justement ما لقيتش من نعطيها. وال mot de passe كيفاش لقاه؟ وشنو هو ال mot de passe تاعك؟ حمد. C'est normal يلقاه حمد. انا تاني ال mot de passe تاعي مريم. غير بدلو. لا لا، لازم نعاودو الحكاية من الاول، من نهار الحفلة تاع ال lycée حتى اليوم. دوك نقول لك. وش بك؟ والو. تبان لي c'est pas ça. C'est normal. اخم كيفاش نديرو؟ نحت باتي. دوك نعيط لعمتي امل، بلاك تكون دخلت. هاو التليفون. نروح لوتيل وخلاص. كيفاش؟ عندك حاجة سهلة تروحي l'hôtel. Déjà انت mineure. Et alors؟ Et alors eh ben وحده mineure تبات مع ماماها في الدار ماشي في l'hôtel. احمد درت عليا دوكا. لا لا مريم بصح فهميني، c'est pas facile. واش حنديرو؟ نحت باتي. واش حنقولوا لمالك؟ و la police sûr دوك تجي la police. احمد عندك un problème؟ ما كان والو. Bon تحب نوصلك كاش بلاصة ولا؟ C'est pas la peine. Bon d'accord، ما تنساش تخلي les clés عند ال maquettiste. D'accord. سليمة. Oui. اسمع، شفت؟ Oui bien sûr. ايه شافتني ومن بعد؟ Allez, salut. صباح الخير. صباح الخير. باينة ليلة ما رقدتش. استغفر الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح. صباح الخير. صباح الخير. ما رقدتيش؟ ربي يكون في العون إن شاء الله يا بنتي. يا درا مريم كيف صبحت؟ ما تزيديش علينا اما هربت غير باش نلتها بها. لقيتي بها كما يلزم. ما لتيتش بها كما يلزم. وصل الوقت نفهم باللي كبرت. نعامل فيها كي الطفلة الصغيرة، نسيتها في باباها، درت لها الشرع على جال حمد. باباك في الحبس دار ودار. Je suis impardonnable. ما تزيديش تمرضي روحك يا بنتي. غير مصطفى اللي يقدر يعاوننا. ولينا حكاية مصطفى. واش حبيتني ندير وحدي انا؟ واش ندير؟ يسمعوا الناس. ايوا الدنيا خلات وتخمي لي على الناس. الا ما سمعوش كامل كاع رانا ملاح. ما كان لا هبا، نزيدو نستناو شوية. نعرف مريم دوك تليفوني. Oui تصوا بلي تعرفيها. مرحبا. Elle va téléphoner. الو الو مريم، اهدري بنتي. الو مريم، مريم. الو الو، راكي تسمعيني؟ Oui، شكون؟ انا مصطفى. Voilà، درك راني نسمع فيك مليح. صباح الخير. صباح الخير مصطفى. وقيلا قلقتكم مع الصباح. Non. سحقت العربي. Je pense que je tombe mal, non؟ لا لا مصطفى جابك ربي. Justement انا نستحقك. راني في الطوموبيل قدام داركم. كنت جايز في الحومه قلت راني جاي tout de suite. اسمح لي سي العربي ديرونجيتك مع الصباح. لا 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 ابدا ابدا ابدا. صافي راح نغيب على يومين ولا ثلاثة. قلت نفوت عندك باش نرقريو قضية bon de commande. سي العربي غير الخير، واش كاين؟ شوف كان مشكل حبيت نكلمك فيه. لو كان ندخلوا للدار نشربوا قهوة نفهمك. لا ما كان لا نقلقوا الدار، نروحوا للمحل عندك خير. لا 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 يا مصطفى، اليوم مش العربي شريكك اللي يحتاجك. راك عارف بلي انا وباباك الله يرحمه كان ما يفوتش بيناتنا، الروح عند الروح. على بالي بلي كنتو حباب. هيا ندخلوا للدار. هاي هو جايبو لهنا وقال حكى له كلش. جوز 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 مصطفى جوز. واش راكي الحاجة؟ صباح الخير. مصطفى راهو لينا ما عندنا ما نخبيو عليه. مريم، مريم راحت، هربت من الدار، لازم نلقاوها. مريم في عود بنتي، نحوس عليها نلقاها ونجيبها لك للدار. تربي ان شاء الله. ان شاء الله يا وليدي. بصح قبل ما نبدا في البحث نتاعي لازم تعطوني كاع المعلومات اللي عندكم عليها.